أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء مستهم البأساء والضراء وزلزلوا مستهم البأساء والضراء وزلزلوا مستهم البأساء والضراء وزلزلوا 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 حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين وال- والأقربين قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين وال والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل والم وال
واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم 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 ठीक है अब दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله والذين آمنوا معه متى बेटा आवाज आ रही है आपको? कट गई है कसम आपकी आवाज कट गई है अब आवाज आ रही है? जी अब और والذين آمنوا معه متى نصر الله والذي وال والذي والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين والي- واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم